فهاد الحجر، هذه الضاله، هذه يمكن على ما اعتقد هذه الضاله، فيقدر يكون ولا السقف يقدر يكون تحت منها شي واحد، فكيحاولوا الوصول للناجون. شوفوا هذه، شوفوا العمارة الاخرى، شوفوا هذه العمارة الاخرى، شوفوا هذه جوج عمارات، هذه عمارة وهذه عماره، جوج عمارات اللي طاحوا على الناس ناعسين مساكن. لا حول ولا قوة الا بالله، لا اله الا الله محمد رسول الله. رعب حقيقي صراحه، رعب حقيقي كنعيشوه هنا بالعاصمة العلمية فاس. حشود بشرية جاءت لمحاولة انقاذ. شاهدوا معنا. سعد، باش ما يقيسوك بشي حجره، يقيسوك بشي حجره. التراكس جات، وصل التراكس في هذه الاثناء. خويا ربي معاكم، اخويا ربي معاكم. اذا التراكس تحاول، اذا التراكس في هذه الاثناء غادي تحيد هذا الشيء من هنا. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. هذه مسؤولية خصها ترجع للمقدمين، هذه الرابعات والخامسات. لا حول ولا قوة الا بالله. الله يدير لهم شي مسلك ديال الخير، كلشي غيتحمل المسؤولية الان. اللي ثبت انه يتحمل، خويا الله يحفظك العزيز، الله يبارك فيك، اللي ثبت انه يتحمل المسؤولية غادي يتعاقب. داروا الفيرمات وداروا القهاوي و lavage. فاذا كما كتشوفوا في هذه الاثناء متابعينا محاولة، شوف الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. ما اش غادي نعلق ونقول، فكنعيشوا في رعب للاسف، كانها حرب، فلا حول ولا قوة الا بالله. محاولات جاده للوصول للناجين من تحت الانقاض. كتشوفوا هاد الابطال ابناء الحي. هادشي وقع بحال الحي الحسن. بحال الحي الحسني، راه كارثة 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 كارثة. هادشي اللي كيصور العشوائية ولا فلا حول، لا اله الا الله. فرعب حقيقي صراحة. هذا واجب اخويا، هذا واجب، هذا واجب. الله يكون مع هاد الناس، الله يحفظك، الله يكبر بك، الله يحفظك اخويا، ربي معك، الله يسهل عليك، الله يحفظك. فاذا كما كتشوفوا فمحاولة ضبط الامور، لان بكل صدق نعيش واحد رعب حقيقي هنا، رعب حقيقي وحالة ديال استنفار قصوى، مشاهد تقشعر لها الابدان، مشاهد مرعبة للأسف الشديد. نحاولوا نقربكم أكيد من كل كبيرة وصغيرة، فلا إله إلا الله محمد رسول الله. إذا استنفار كبير للسلطات، لرجال الأمن، للقوات المساعدة. الله يحفظك أخويا، الله يكبر بك. الوقاية المدنية الساكنة أيضا نوجه لهم الشكر الجزيل على المحاولات الجادة لإنقاذ ما يمكن إنقاذه. فإذا احنا معكم دائما في تغطية مباشرة، كنقل لكم لحظة بلحظة هذه الفاجعة الأليمة اللي كتعرفها مدينة فاس، انهيار جوج ديال الإقامات السكنية، جوج ديال العمارات، والحديث على وفيات. نعم الحديث على وفيات ومحاولات جادة للوصول للناجين من تحت الأنقاض. نتمناو خير إن شاء الله، ندعيو معاهم، الله يكون معاهم.